في الشرف ديالها، وعلى انه هي دايره ليه التوكال كيف ما كنقولوا بالدارجه، وعلى انه هي مكرفصه عليه بالرغم من انه كيقول على انه 9 سنوات او 8 سنوات وهي معاه وصبرت معاه ملي كان يلاه في البدايات ديالو، ملي كان خدام في المرسى مراته كانت معاه وكانت باغاه وباقا كتبغيه. اليوم محمد الريفي غادي يوضح شنو وقع بالضبط. الاخ ديالو هو توأم ديالو احمد الريفي، توأم ديال محمد الريفي، تزادوا في مشيمه وحده، كرش وحده، وحده. وللاسف نوليو نشوفوا بحال هاد المشاكل عبر مواقع التواصل الاجتماعي. نوليو نشوفوا الامهات ديالنا كيجيهم الضغط من عند الخوت ومن عند معرفه هاد الام شكون غتسيق، واش ولادها الاخرين ولا ولدها هذا. الزوجه هي عايشه واحد الحاله نفسيه صعيبه لانه كتحس براسها انها تعرضت للاتهام خايب، ما بغاتش تمشي دير ديكلاراسيون، كتقول انا نقدر نديرها لانه على وجه الزوج ديالها اللي هو الاخ ديالو. فاليوم الحقيقه غادي توضح من عند محمد. مرحبا بك اخويا. مرحبا بك ماريا. شنقول لك، والله ما عندي ما بقاش نهضر. يعني انت مريض نفسيا وجسديا، وتزادك مشكل ديال الاخ ديالك اللي حط دوك لي ستوري عبر مواقع التواصل الاجتماعي. شنو واقع؟ واش مرتك بصح حابساك محمد؟ بصح مرتك دارت لك التوكال؟ شنو واقع بالضبط؟ غادي نقول كلمه، حسبي الله ونعم الوكيل. انا في وسط وجع عندي، اول وما عمرنا في حياتنا كنا هادشي العائله انه يخرج للصحافه. ما كانش هادشي كان خاصو يخرج. اخويا مشيت خرجتي لهادشي للعلن للناس كاملين، وهادشي العائله ما تيتقالش في لي ريزو سوسيو، حيت انا ما عمرني في حياتي جبت شي حاجه ديال العائله ولا مشاكل العائله. جيت اخويا بديت تحط في لي ستوري، حطيت ستوري تتهم الزوجه ديالي انني مكلاني. نقول لك اخويا حسبي الله ونعم الوكيل، حيت حشوم عليك وانا اخوك تنتوجع توام وخوك وتنموت صاحبي، تنموت. اش داك دير هاد المشاكل كاع اصلا؟ تعرفني تنقول لي ربي اللي تعلم بيا بالوجع اللي عندي. كل نهار تنبكي بهذا الوجع. وزدتي انك جابت المشاكل وجابت الزوجه ديالي موكلاني. ما موكلانيش، رحنا 10 سنين ما بغاش يفهمها، ما موكلانيش. ومشيت عند الناس ومشيت عند رقات وقالوا لي الريفي راك ما موكلش. وحسبي الله ونعم الوكيل. وخويا دابا تجمع انت الصحفيين، تجمع الصحفيين في الدار باش يجوا عند الوالده. انا مرضي الوالدين الحمد لله، وربي هو اللي غادي يحاسبني الى يوم القيامه. انا مرضي الوالدين باش بغيتو تبينوا الناس انني انا مسخوط. هي الوالده ديالي، هي الوالده طايحه، هي هذه، ولكن حشومه. صيفطوا لك شي فيديو؟ ما صيفطوا لي شي فيديو، ولكن علاش بغيتي دير هكا؟ انا في وسط وجعي. علاش اخويا انت بغيتي دير هذه المشاكل؟ وحن فيها من اني تنتوجع. علاش بغيتي تجبد المشاكل؟ وزعما راه انا هذا هو مع مرتو ما تيكونوش، راه بقات معايا الله يكثر خيرها، راه 6 شهور 7 شهور حنا تنمشيو من البلاد لبلاد، كل واحد تنجبدو. وهذيك امي ما نهش فيها الراس، ضربني ولا اي حاجه ما نهش الراس. امي دابا ما نهش الراس، اللي قالت لي نديرو اقسم بالله ما نهز الراس في امي. ولكن اخويا علاش درتي هادشي؟ بغيت نعرف واحد النقطه. محمد كيقول على انه محتاج زاك الزوجه ديالك سكينه، وعلى انه ما كتقدرش تمشي لداركم. وديما كنتي كتهضر معايا انا في الخاص كتقولي انا غنمشي نشوف والديا جالس مع دارنا 4 ايام. يعني واش بصح سكينه محتاج زاك؟ واش بصح ما كتمشيش تشوف الام ديالك؟ لا حول ولا قوه الا بالله. يلا مشيت شفت الوالده يومين وبخير مع امي وضاحكين وكل شيء مزيان. انا تنزل تنشوف في لي ريزو سوسيو هادشي نزل. هادشي بعدا ما خاصوش يخرج العائله ما خاصوش يخرج. تتسمى هادشي تتشوها، وهادشي هادشي عائلي. انا ما عمرني في حياتي كنت بغيت نخرج في المشاكل. صافي عندي اللي مكفيني. نهار تألمت راه توجعت خرج في لي ريزو سوسيو، ما مشاكلي ولا مع خوتي ولا مع داكشي. انا امي الحمد لله ربي اللي تشهد. ملي تقول امي اي تنقول انا اي تنتوجع. ولكن اخويا دارتي المشاكل. خويا جبتي مرتي عيب وحشومه وعار قدام الله سبحانه وتعالى. احترم كنت حيت انا ما عمري ما تكلمت لك على مرتك. حشومه وعار تتهم مرتي انها هي اللي موكلاني، ورا الله تفوق منا. 7 سنين 9 سنين تنقول لك انا ما واكلش. 7 سنين 8 سنين مشيت عند الناس قال لك راه صافي الريفين انت ما موكلش. هذاك وجع واش عضوي باقي تنقلبو تيدير لي الله تعود الخير. ما عرفنا شكون السابق. ولكن اخويا ما ديرش هذا الشيء، وما ديرش هاد الشوا في لي ريزو سوسيو، وما ديرش هاد الشيء في الانستغرام تنزلو وكل شويه كل دقيقه ستوري اتهامات ستوري. خويا لا
هادشي ما خاصوش يدار كاع. كيفاش كانت علاقتك مع الاخ ديالك بحكم انكم توأم تزاديتو؟ كان كيغير منك في الصغار، كيوقعوا مشاكل يعني، خصوصا انت كانت كتربطك واحد العلاقه قويه وباقه مع الام ديالك والاب ديالك. والاب ديالك كيشهدوا الناس الجيران ولا الدرب على انه الاب ديالك ملي كان مريض في اللحظات الاخيره من الحياه ديالو الله يرحمه كنتي كتركبوا على ظهرك كدير الحمام، الناس كلهم كيشهدوا بها. والام ديالك عندك معها واحد العلاقه قويه جدا. واش هذا السبب يخلي الاخ ديالك مثلا يوقعوا واحد المشاكل بيناتكم؟ انا خويا ما عرفتوش علاش دار هادشي. انا خويا ما عرفتوش على تشوف انت تتالم، ولكن ماشي بهذه الطريقه. ماشي بهذه الطريقه انك باش تجي وتنزل في لي ريزو سوسيو ان مرتك هي اللي موكلاك واللي دار لك هادشي. هادشي ما خاصوش يخرج حيت عيب وحشومه. ما عرفتش انا علاش دار هكا. انا بارك عليه فيه مكفيني في المي، ولكن ما تجيش انت في لي ريزو سوسيو تخرج ان راه لا مرته هي اللي وكلاتو. احنا دخلنا في مشكل اخر وانا غينا عنه. انا كانت علاقتكم قرب من علاقه احمد؟ علاقه انا وخويا عاديه، يعني علاقه عاديه، ماشي ديك ماشي ديك العلاقه اللي ديما مجموعين مع بعضياتنا. علاقه شويه خلاف يعني من الصغر، كاين ممكنش هذاك، ما كاينش هذاك ما ديرش لو كورون بيناتكم بزاف. صافي حمد خويا اسمه حمد في الاحترام، ولكن انا حيت اللي عز عليا بزاف هي اختي اللي ما تتشوفش. هي مسكينه، هي موني اللي عز عليا بزاف كاع في خوتي كاملين، حيت با موصيني على الله يرحمه. فهاد المشاكل ما خاصهمش يخرجوا، وانا تنتاسف حيت انا تنتالم. بارك عليا غير في الامي، غير في وجع. هذاك الوجع اللي تنحس بيه ربي اللي تيعلم هو اللي حاس بيا. تنصلي وتنقول يا ربي تخفف عليا. وتجي انت خويا دير مشكل خور، تخرج في لي ريزو سوسيو وتخرج وتقول وتهضر من 3 ايام وانت تدوي 3 ايام وانت تهضر ومرتو دارت لي وهادي وجبتيني انا اخوك. جبتيني علاش ما درتيش هادي وعلاش هادي وجبتي شي ناس بعادين بكل بعد عليك وجبتني انا اخوك. انا عيب خوك انا في الاخر من دم واحد. علاش تجبدني؟ علاش مرتي بعيده عليك؟ علاش توكلني 9 سنين كون وكلتني شحال من سنه والله تيشوف. يعني علاقتك مع مرتك علاقه ديال علاقه فيها خوت فيها كل شيء، تكرفصات معايا. راه الله تيشوف، ما نكونش انا نكرت الجميل. امي فوق راسي وعيني وما عمري ما خليت امي ما شافتني حتى 4 شهور حيت كنت مريض، حيت كنا في لوبيطال، كنا برا تنداو وديما تنعيط امي راه بغيت نجي نشوفك، الوالده راه تنبغي نشوفك، راه امي تيقول لي ما كاينينش هادي ما كاينش، راه تنبغي نجي نشوف. ما تقولش خويا مريض تلعب لي على تلعب عليا نقطة الضعف. لا خويا، حيت انا ما عنديش الجهد دابا. فراك خليني باقي تمشي من لوبيطال، باقي ما عنديش الصحه. ولكن هادشي العائله ما تجبدوش حيت حشومه عيب. جبدتيه في لي ريزو سوسيو وجبدتي المدام وجبدتي لاش ودابا مشيتو عند جايبين الصحافه عند الوالده وكل شيء انكم باش تقولوا لي انا شنو تندير. هو الله سبحانه وتعالى هو اللي تيشوف. انت علاقتك مع امك محمد كتجبد امك كتبدا تبكي كتقول هذيك امي نهز لها رجليها ونبوسهم، هذيك امي ما نهزش فيها العين. امي تتالم، انا تنتالم. انا امي انا مريض بسبب الخلاعية الوالده. انا هادشي اللي طرا ليا بسبب امي مسكينه ملي كتجيها شي طونسيون تنتخلع بزاف، هي باش شداتني. يلاه قلت يلاه شفت والدي من يومين يلاه كنت عندها. انا امي ملي كتطيح كنت نتخلع تنموت بالخلع. ولكن باش نجي خويا تبين لي انني انا انسان سيء عيب. خوك انا في الاخر. شنو تبغي تقول للام ديالك من القلب ديال طفل محمد؟ انت دابا طفل والام ديالك امك شنو تبغي توصل ليها رساله من القلب؟ امي عارفه اني تنبغيها بزاف حتى الموت. امي راه عارفه كل شيء. انا ضيعت حياتي كل شيء على قبل الوالده ديالي، ولكن الحميه تغلب السبع. كاين خوتي مع امي صافي سمعات من خوتي كاملين. يعني انا واحد يعني تيحطوا لك الشونطاج. يعني دابا نقولها خويا اللي داير هاد المشاكل. انت خويا ما ديرش هادشي، بعيد كل بعد على مرتي. تمشي تعمر الوالده حشومه وبا في القبر. با تا هو ما يبغيش بحال هكا حيت كان با ما يبغيش هكا. حيت انا ما عمري دخلت في الشر، حيت انا امي ربي تيشهد عليا. انا تنموت على الوالده وتنقول لها امي يومين امي راني مريض ردي على ولدك. ما عرفنا شكون السابق. يومين وليت تنقول هاد الكلمه تنفيق بها وتنعس بها. وليت ما تنعس تخايف وتنقول يا ربي تنطلب الله سبحانه وتعالى باش يغفر لي ذنوبي. وامي ربي تيشهد معزه عندها. وما تجيش انت خويا تشوفني مريض وتزيد تضغط عليا. بارك فيا اللي مكفيني. ما عنديش فيزيك باقي ما عنديش صحه. مشيتي خرجتي
بالصحافه انك تتهضر وهادي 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 وانت اخويا صافي عييت. هادشي اللي نقول لك ماريا. فين تعالجتي قبل محمد؟ مشيتي التجأتي للرقات، درتي شي عشوب، تقيتي، درتي شي حاجه؟ درت الاستفراغات فهمتي، درت الاستفراغات ما يمكن ما جابوش نتيجه. مشيت عند واحد الراقي الله يكثر خيره وقال لي انت راك ما موكلش فهمتي. ما عرفتش انا. المهم تنحس ديما لتحت ديال الكرسي، ديما تشدني وجعه في كرسي صافي. تتخليني كاع ما مركزش مزيان. عاد زاد كمل عليا هادشي ديال خويا ديال الاخ. واش نقول لك اخويا دابا علاش درتي هادشي؟ ما عرفتش علاش درتي هادشي ما خاصوش يتجبد كاع. وانت كنتي مهلي في الاخ ديالك؟ انا سمعت انه ملي كنتي في الديار الانجليزيه ولا ملي كنتي كتمشي برا كنتي كتصيفط خوك، انت اللي دخلتي خوك من السعوديه للمغرب باش دار المشروع ديالو. خويا لا، هو دار المشروع ديالو كان في السعوديه، مشى دار المشروع ديالو. ما نقول لك اللي كاين. انا الحمد لله ملي تكون مهوره تنجي عند امي، بسم الله امي وربي تيشهد في اي حفل في نص الوالده، في اي حفله ديما في نص الوالده. راه الله اللي كدبت في هادشي، ربي تيشهد. تنبغي ديما نشوف هذيك الفرحه ملي تكون. مهم انا خوتي كل واحد ميسر لي الله سبحانه وتعالى. انا اللي هماني هي الام ديالي باغا شي حاجه بسم الله. خويا خدام بخير، اختي خدامه بخير، مويا بخير الحمد لله. لك انا الام ديالي ما تنجي تنقولها بسم الله كيف ما كانت. اي حفل بسم الله. عندك خوك واحد؟ عندي من الوالد، وحنا 4. تنقول والدها بسم الله هاد البركه. اي حفله بسم الله امي وربي تيشهد عليا. ولكن ما تبينونيش انني انا ما عرفتش كيفاش هذا الانترفيو غادي يتقال. ما عرفتش كيفاش غادي يهضر. المهم انا اللي في قلبي راه قلته. المهم كتشوف انه دخلوا الام ديالك، يعني صراع ما بينك وبين الاخ، كتدخل فيه الام اللي ما عندها حتى علاقه. دخلت الوالده. انا ما عرفتش علاش. ما عرفتش. تقول لك الام ديالك؟ ما عرفتش انا الام ديالي ما عرفتش انا شنو غادي تقول. مشيتي عندها؟ راه كنتي عندها؟ يلا كنت عندها هاد يومين. ما عرفتش زعما شنو كتقول لك؟ هي راضيه عليك؟ شنو تتقول لي امي انا راضيه عليك؟ تتقول لي ديما انا راضيه عليك الحمد لله. تنقول لها ما راضيه علي راه ولدك تيتالم. تقول لي انا راضيه عليك. حيت الوجعه ما تتبغيش تعيي. تنقول لها امي ماشي مشكل نعيش بها كاع، غير رضي عليا الوالده، رضي عليا. تنمشي تنقول انا غادي عند المدام، رضي عليا امي. هاد الكلمه تنقول عافاك امي رضي عليا. حيت متى تكون راضي علي تنقول الحمد لله راني بخير. ما تتبغيش تشوفني تنتوجع. تنقول لها ما عندي ما ندير. راني غادي عند المدام، هي اللي عارفه الدواء وعارفه هادشي وعارفه هادشي. دابا انا خوتي ما عرفتش شنو قالوا الوالده. اكثر يا خويا ما عرفتش شنو وصل للوالده باش انك تحط لك ستوريات بحال هكا وتتهم فيه وتهمتي مرتي وجبتيني انا خوك وجبتي مرتي عايب. انت فاش كتبتي في الصفحه ديالك في الانستغرام انت اللي كتبتي داكشي، وقال بانه ماشي انت اللي كتبتي، هي اللي كتبات وكتحكم لك في الهوى ديالك السيد هو مرتو واحد، هو مرتو واحد. مرضي الوالدين. انت اخويا بعيد كل بعد ان تجبد مرتي، بعيد كل بعد. عيب. وفين درتي تشهير؟ عيب، حشومه. هادشي ما خاصوش يدار كاع. تخرج بلي زانترفيو، تخرج بهادي، تخرج، ولكن عيب وحشومه. انا ما عمرني خويا دخلت فيك ولا دخلت في اختي ولا. انا هماني الام ديالي بخير. انا امي راضيه عليا، هذاك هو الربح. انا باش نكون مسخوط ربي يشهد عليا الى يوم الدين. انا ما عمرني كنت مسخوط مع الوالدين. ديما نبكي على امي باش ترضي عليا. طلع لك في راسك هادشي، هاد المشاكل مرضاتك نفسيا؟ انا مريض. انا باقي نفسانيا مريض. وزاد خويا دار لي هاد الشيء. انا الزوجه ديالي اللي موكلاني زاد كملات الطين بهلا وانا عيان. ما قادش، ما عنديش لا فورس، ما عنديش. حيت حشومه ديال الاتهام. عيب وحشومه قدام الله غنتحاسب. باش تجي انت تتهم مرتي انا هي اللي موكلاني. حشومه. ما هضرتيش معاه من بعد هاد ستوريات؟ لا ما دويتش معاه اصلا فهمتيني. ما تيجاوبش ولا ما تنجاوبش صافي. باقي تيلوح لي ستوري. خليه ماشي مشكل. هادشي ما عمره ما كنا بغينا نحنا. ما عرفتش هادشي تقال في. ما عرفتش غادي نقول لك. هادشي ما كانش خاصو يخرج كاع. هادشي بعيد. انا تنتعالج. تيشوف الله تا ولد الخير. ما كنتيش اخويا تجبد الزوجه ديالي انا هي موكلين. دابا درتي مشكل وغادي تمشيو نتوما بعض الصحفيين عند الوالده وغادي تبقاو تلوحوا الفيديوهات انني انا الزوجه ديالي وهادي. وعلاش درتوا هادشي كامل؟
والله ولي الله. انت مرتاح مع مراتك يعني ما بزاش عليك انك تكون معاها مرتاح انت معاها وحنا دار كتمشي 10 تشوف الامور حنا 10 راه حنا 10. واخا محمد غير باش يعرفوا الناس قرب من القصه ديالك انت والزوجه ديالك البدايه يعني واحد النهار يعني غير في الاوف كتهضر معايا قلتي لي انا مرتي تعرفت عليها وانا باقي كنهز الصنادق في المرصه وانا باقي كنضرب تماره وصبرت معاك حتى وليتي في الناس. الزوجه ديالي تكرفسات معايا، الكذوب على الله حرام، ضربات معايا تماره، ضربات معايا تماره في شحال من بلاد، من هنايا تصوب وراق تقاد كلشي، راه الله وفي مرضي ما نكذبش، راه الله تيشوف فيا 7 شهور وهي مكرفسه معايا، الله يرحم ليها الوالدين. فما تجيش انت اخويا، هذا الم هذا ابتلاء عطاني الله سبحانه وتعالى، ما بقاش ندخل الوساوس في راسك لا راه مرتك اللي دارت لك، هذا ابتلاء من عند ربي، انا هذا الوجع ديالو تنصبر ليه، تبقى توجع حتى ربي يدير تاويل الخير. المهم ما كاينش ما نتهموش امي على راسي وعلى راسي، اي حاجه امي انا نبوس الراس نبوس الرجلين ونبوس الراس على قبل امي باش تكون معايا انا ندير ذات الوالدين. ولكن اخويا غلطتي، هادشي ما كانش يتلاح، هادشي ما تلوحوش حيت عيب وحشومه، حيت حنا ما عمرنا في حياتنا ما خرجنا الاسرار ديالنا للعلن، دابا خرجتي كلشي 3 ايام وانت تتلوح وتتقذف عيب. احترمني انا اخوك، انا ما نبغيش ما نعيش لك مرتك ولا نجبد لك مرتك حشومه، انا ما عمرني نجبد لك مرتك والله واخا ما عرفت شنو تكون ما نجبدهاش لك انا ما نجبدها الا بالخير، ولكنها حشومه حيت عيت ما نسكت عيت ما نسكت. بارك اخويا، حبس هادشي حبس. واخا هما دابا كيقول لك طلق مرتك مثلا غتطلق مرتك غترجع معاهم شنو غيوقع؟ الزوجه ديالك ما دايره حتى شي حاجه ما عندها حتى شي ذنب في هذا الشيء شنو غيوقع وفين واصل دماغ محمد دابا بتفكيره بهذا الشيء كامل اللي واقع؟ والدماغ ما عرفتش انا دابا بحال اللي حاطين لي خيارين دابا تنشوف انايا يا اما تطلقها يا تنشوف انا خويا ماشي الوالده بعيده كل بعد، حتى انا عارف امي مزيان، انا امي حيت ضغط عليها اخويا باش دارت هادشي، ضغط عليها بزاف. اما خويا بحال خويا تيخيرني يا ترجع معنا يطلق مرتك، وحشومه هادشي دير لي خيارين. انا تنقول لخويا حشومه، انت خويا تدخل بخيط بيض، انت اللي تصلح الامور اللي كانت شي امور ما انت تصلحها، ان الله غفور رحيم. الناس ما عرفتش شنو طرا وتسامحوا مع بعضياتهم لا فامي فين المشاكل، ولكن اخويا ما تحطنيش ما بين خيارين، يا طلق مرتك ولا رجع معانا، حيت انا امي عارفه القلب الطيب، عارفه امي واخا تهضر وكل شيء، امي حنينه وانا حنين في الوالده بزاف، وربي تيشهد عليا ما يجيش خويا تا هو يزيد يضغط عليا تحطني ما بين خيارين. انا حيت ديما تندم معاك حيت تنتالم وزادني هذا الشيء الم اخر، حيت بارك عليا فيزيكمو في اللي مكفيني، يعني هو عايش بخير وانت خوك تشوفو تيتالم ما تزيدش تضغط عليه. شو قوحن فيا خويا قول لها تيتالم مسكين مالك انا لاني كون شفتو تيتالم ما نبقى معاه ما نخليش يتالم نجري معاه وكل شيء. ولكن انت تتالم دابا حطيتينا انا تنتالم تتحط مرتي وتتحطني في النار، يعني ما حنيتيش فيه واخا تشوفني تنموت تتقول لي وصافي مات انا لله وانا اليه راجعون. هادشي اللي حط، ولكن حرام بالي في القبر ما يفرحش لهادشي، وانا وياك تواب انا نكلك الخير وما عمرني ما سولت فيك في شي حاجه، ولكن ما تدخلش لي في حياتك الشخصيه بعيده عليك. ودابا درتي لي مشكله مع الوالده غتجي وديروا هذيك، ولكن الله منيه تربح شنو الرساله اللي تبغي توجه حتى الناس اللي شافوا ستوريات ديال الاخ ديالك عبر مواقع التواصل الاجتماعي كلشي بارطاجاهم كلشي كيقول لك شنو واقع يعني كلشي ولا كيهضر ولات الزوجه ديالك الصور ديالها منتشره على الفيسبوك بالرغم من انها ما كتبغيش هي تهضر ما كتبغيش تبان فكلشي يعني وقع واحد التشهير كلشي كيهضر عليها كلشي كيقول بانه واش بصح موكله واش بصح محتاج جزاء محمد الريفي ما كيهضرش ها هو محمد الريفي هضر اليوم ووضح لكم انه الزوجه ديالو ما دايره ليه حتى شي حاجه خايبه ما محتاج هو هنا قدامكم وكيمشي عند الام ديالو يلا يومين باش كان عندها وكيمشي وكيجي وكيقول بانه الزوجه ديالو ما موكلاش. شنو ردك لهذوك الناس اللي خداو واحد الصوره خايبه قبل ما يعرفوا شكون هي سكينه؟ اش غادي نقول لك، انا ود بنت الناس تكرفسنا سنوات وما عمري ما نكذب، ضربت معاها تماره وضربت معايا تماره شي تيكمل شي، انا ما عمري ما دزت في حياتي وهي ما عمرها ما دزتني في حياتها، كملنا لبعضياتنا والله تيشهد علينا الى يوم الدين، لا الى الامانه يدي امانته. تنبغي نقول خويا راك غلط وحشومه جبد مرت خوك، وحشومه حيت خوك مريض في هذا الوقت جبد المشكل، حيت انا في نقطه ضعف ماشي في نقطه قوه، حيت كنت في نقطه قوه ما كنتيش اخويا كنت غنرد عليك رد قاسي نقول لك ما تجبدش مرتي، وانت دابا نقول لك حشومه احمد، والوالده بالعكس
قولي لهم راه هذاك خونا مريض، نعزوه بسناننا. ما خليت حتى بلاد، ما خليت حتى بلاد سافرت ليها، ما خليت حتى بلاد سافرت ليها باش خسرت فلوسي كاملين غير باش نكون بخير. وتيشوفني من الفوق تيجي داير لي مشكل اخر. يعني شنو بغا؟ صافي ربي اللي بغا هي تكون. تتشوفني تنسافر ومن هنايا تنقول تنخلي ملايين صافي دخت. هذاك النهار كشتيني وليت معيط لوزاره الصحه وغادي لهنايا وغادي لهنا حيت صافي عييت. اي حفل مهنه نجي نحطو هنا في الصحه، نمشي لمربيه، نمشي لبرشلونه، نمشي لمدريد، نمشي لمالاغا، نمشي لسيفيا، نمشي لريميني، نمشي لميلانو، كل مره في لوبيطال قسما بالله. ولكن اخويا فيا اللي مكفيني، ما تزيدش عليا اخويا الضغط وتزيد على مرتي عيب. حشومه، راه الله ما يبغيش هكا، الله ما يبغيش انا تقول مرتي اللي وكلاتني حشومه. وانا تنقولها بكامل قوه العقليه، مرتي ما توكلنيش. تنقولها اليوم عباد الله راه مرتي ما توكل 10 ديال 9 سنين. هاد 9 سنين كلها راه مدومه، بكينا مع بعضياتنا وضحكنا مع بعضياتنا وشفنا الخير مع بعضياتنا، وكل شيء شاف معايا الخير والوالده وكل شيء. فما تبقاوش كل مره تبقاو تو اي كلام يتقال الله هو اللي تيشوف. حيت انا ضميري مرتاح، ومع امي الحب ديال امي لي انا اللي تنبغي الوالده راه الله تيشوف. امي كتقول اي راه انا اللي تنخاف، انا اللي تنبدا نجذب. يعني ما عمرك خليتيها ما عمرك. ففي الاخر دخلوا في مشاكل وانا فيا اللي مكفيني. عاد زيد مشكل ديال مرتك وهادي حشومه وعيب. وانا ما عمري ما جبت لك مرتك ومعك ولدابا ما غنجبد لك لا مرتك وما نجبد لك خوتي وغنجبدكم بالخير. امي على راسي، الله واخا دوس لي على راسي ما لهاش الراس، معروفه هادي. خوتي عليهم بالاحترام، هاد الكلمه انا غنقول. واخا بالنسبه لمحمد، الام ديالك اكيد على راسك ومن الفوق، ودائما خصها تحط في المرتبه الاولى. والحب ديال الام ديالك ماشي هو الحب ديال الزوجه ديالك، لانه كل واحد والحب اللي كنبادلوه للازواج ديالنا، للوالدين ديالنا، الوالدين ديالنا في واحد المرتبه، والزوجه اكيد حتى هي في واحد المرتبه، لانه 10 ديال 9 سنين صبرات معاك كيف ما ذكرتي، مشات معاك للديار الاوروبيه فين كنتي كتعالج هنا في المغرب، بديتو من الزيرو، كتعيشوا حياتكم بشويه، كتفكروا انكم ديروا مستقبل، ديروا وليدات، بزاف ديال المسائل. انت كفنان الناس محتاجين انهم يشوفوا اغانيك، يشوفوا اعمالك، يشوفوا محمد الريفي اللي كان نمبر 1 ملي خرجتي من الاكس فاكتور. كنتي كتصدر اغاني اللي بداك الصوت اللي فيه واحد المحنه، صوت اللي حزين، صوت اللي كانوا الناس كيقطعوا لي تيكي باش يدخلوا يتفرجوا فيك. الناس توحشوا يشوفوا اعمالك، توحشوا يشوفوا محمد الريفي، الفنان القوي اللي ظريف متخلق ولد الناس. هاد المشاكل العائليه والاسريه كتكون ما يمكنش ما تكونش في شي عائله مغربيه مشاكل ديال مرت الولد مع العجوزه مع الويسات مع اللواس. لكن ما خصش انت فنان، ضريبه الشهره هي هذه، خرج هذا الشيء للعالم. الاخ ديالك كان يحل المشكل بيناتكم بلا ستوريات بلا حتى شي مشكل. فاليوم محمد الريفي المغاربه دائما كيسولوا عليك، كيسولوا على اعمالك، توحشوا يشوفوك. كتشوف راسك انك في واحد الدوامه غير كدور، ما عارفش راسك شنو دير، وباقي مريض ومحتاج للعلاج. خصك تدخل المستشفى باقرب وقت باش تعرف شنو عندك، لا سواء نفسيا لا جسديا. مازال انا تنتعالج. انت من دابا انا في المغرب منين جيت من لاسبان اخر مره من برشلونه، اي دابا شهرين وباقي تنتعالج، وباقي داك الوجع فيا باقي. ما كل مره شويه، مره نحس بالحريق، مره هادي خاصني نتعايش. وليت تقول عندي الوساوس في دماغي ولا هادي، تقول لا قدر الله شي حاجه خايبه وهادي كيفاش خاصني نتعايش، كيفاش هادي هذه سنه الحياه. كتب لي الله نكمل في الدومين، كتب ما كتبش الله صافي. الانسان تيشوف واحد التوجيه. ما بقاش عندي داك الباور ديال محمد الريفي، ما بقاش. ما حد فيزيكمون باقي ما مستعدش، نفسانيا ما مستعدش، باقي حاس براسي فيزيكمون ما مستعدش، لاني تنحس براسي ماشي علاش خاصني نمشي لوبيطال باش نبقى نتعالج، باش تنحس براسي رجعت بهذاك القوه. علاش تنقول لخويا حرام عليك، شتي خوك تيتألم وخرج هاد الهضره، والناس كلشي في لي ريزو سوسيو ما متفقش معاك، حيت حشومه هادشي خرج للعالم، حشومه اتهامات. انت خويا تبغي لي الخير، ولكن الله سبحانه وتعالى قال لك وان جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا ان تصيبوا قوما بجهاله فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. الله سبحانه وتعالى ما تيبغيش بحال هكا. ما عمرك ما تتهم شي واحد وما عندكش الدليل، ما تتهموش. مرتك اللي دوزات معاك وعاشرت معاك ما تجيش وغادي تجي تهم انت خويا انها
هي اللي وصلتني. ربي بغى، هذا ابتلاء من عند الله سبحانه وتعالى، ومن مشينا عند الناس قال لك انت راك ما ممكنش. محمد، شنو الرساله اللي تبغي تقول في حق مرتك اليوم، اللي الاكيد انه حتى هي تألمات بسبب هذا الشيء، وحتى هي الناس هضروا عليها وتقدر تخرج للزنقه ويوليو الناس يقولوا واش بصح انت موكله محمد، واش انت غتعرض لبزاف ديال الحوايج خايبين. فاليوم شنو بغيتي تقول لها من القلب ديال واحد الزوج اللي الاكيد عندك شخصيتك وعندك حضورك في داخل البيت، والاكيد على انه هي كتحترمك، ماشي انسانه ما كتحترمكش. فبغيت نعرف محمد الرساله اللي بغى يقول للزوجه ديالو. بغيت نقول لك انا الزوجه ديالي تنتخاصموا تنتصالحوا حياتنا بحال هكا. كنا ضاحكين، كنا بخير، كلشي بخير. ربي سبحانه وتعالى هذا ابتلاء من عند الله. انا وياه دوزنا الزوين ودوزنا الخيب ودوزنا الخير مع بعضياتنا وتسالينا وكلشي، وزعما ما شفت منا الا الخير وما شفت مني انا الا الخير. انا من نهار عرفت سكينه الله تشهد، مع مني ما خنتها مع ولد الناس، كذلك هي معايا بنت الناس، تكرفصات معايا وتكرفصت معها. هذه تنشد بها قدام الله سبحانه وتعالى. انني من نهار عرفتها صافي سي غير هذاك الشيء ديال زمان نسيناه. كنا صغار، ولكن من نهار عرفت سكينه صافي ما عمليش شي مره ولا شي بنت الناس، يعني غادي سيريو جنب الحيط. وهي الله يرحم لها الوالدين تكرفصات معايا حتى هي وتخسقات معايا، والله يرحم لها الوالدين. تنقولها تكرفصات معايا وما مكلانيش. تنبغي نوصل لخويا واحد الرساله، انا هي ما مكلانيش. وكذلك نوصل الرساله للام ديالي، تنقول لهم انا راه ولدك تنموت عليك وتنبغيك حتى الموت. تربيني من هش الراس، وخا يطرى اللي طرا تتبقى انت ام ديالي. واحد بكيت حيت تنشوف خويا تا هو انا تيشوفني مريض وتزيد يكمل عليا. ما يمكنش، انا عيان فيزيك مريض وتزيد تجبد مشاكل اخرى. وانا غير نعلم انا في المغرب كاع ما كتنبان بزاف. تنمشي حفلاتي برا، حفلاتي في كندا، في مصر، في بزاف البلدان. مشيت نتعالج خسرت ملايين فلوس كلشي باش نكون بخير. ربي ما كتبش. الحمد لله جيت المغرب. نهار درت الفيديو اقسم بالله درتو هكاك سبونطاني خرج، حيت حسيت بشي الم. ما عرفتش هذاك الالم منين، يعني ما عرفوش منين جاري. صافي بقات الحياه بحال هكا الحمد لله. عندنا واحد النفس هنايا، وما عمرني بغيت شي نهار شي واحد يتفكر لي في انه من تيرغي من تيدمع. حيت اول حاجه حيت يخاف الله، وديما عنده ديك النبره الحنينه ديما في قلبه. حيت هو من تيغني دائما تيغني من اللوفون ديالو. وبحال هكا عرفوه في الاكس فاكتور محمد الريفي هو هكا، هو تزاد هكا. حيت ملي غنمشي تنلقى الله ديما تنبكي. وليت انا كل نهار تنبكي تنقول ربي كيفاش غادي نلقاك، بغيت نلقاك زوين. يوميا تنقول هذا الكلام، يوميا تنقول لي ربي سمح لي اللي غلطت معاك 36 عام، كل نهار سمح لي سمح لي سمح لي باش ربي يغفر لي. زعما تنقول ضيعت ما كنتش نصلي وهذه بزاف د الحوايج. فانت اخويا ما تزيدش تضغط عليا، لا قول الوالد هذاك خونا راه مع مرتو، خلي راه مع مرتو امي راه بخير. واحد مري وما تقولوش لا راه مرتو ليه رساتو، حاشا لله. قولوا مرتو. وانا كما قلت لك امي تنموت على واخا دوزت لي على الارض تتبقى امي. وهذه الزوجه ديالي تي الله يرحم لها الوالدين تكرفصات معايا. خلافات عائليه تيطراو، ولكن اخويا ما كنتيش الحل. كانت هضره عائليه، ما كانش هادشي يخرج ما متفقش معاك. وحشومه تجبد مرت خوك، حيت انا ما عمري ما جبت شي بنت الناس اللي جبت مرتك. وفي الاخر انت خويا اش غادي ندير؟ في الاخر انت خويا، لكن با ما يعجبوش الحال وتوام. ولكن كان الوالد ما غيعجبوش الحال، وكان با ما يعجبوش الحال. امي ما خصهاش يعجبها الحال، حيت انا في الاخر انا ولدها. حيت اللي طرات لي شي حاجه راه غتبكي عليا امي. يعني سي تروطار انت اخويا، واخا اللي درتي اخوك شواتي خوك ودرتي تشهير بمرت خوك، عيب. هادشي اللي غنقولها اماني. محمد خويا الصحيحه ديالك انت دابا باقا شويه ما مستقراش، فشنو كتمنى؟ وكنعرف انه كل نهار كتبقى تغوت على اساس انه كتحس بشي حاجه وما عارفش شنو عندك. فشنو كتمنى اليوم باش شاء الله تاخذ العلاج ديالك وتمشي للمستشفى؟ انا ان شاء الله اليوم عاوتاني غنمشي للكلينيك، غادي نشوف اجراءات اخرين. تنتمنى من الله سبحانه وتعالى ما يكون والو. هادشي اللي تنتمناه، فهمتي؟ هاد الوجع شويه يخف عليا، ما تكون حتى شي حاجه. هذه امنيتي.
ان شاء الله يا رب. ان شاء الله هادشي اللي كنتمنى. نتمنى انه محمد الريفي يرجع لينا بقلبه بفنه. مشاهدينا كيف ما كتشوفوا هذه هي القصه وهذه هي الحقيقه على لسان محمد الريفي من بعد الاتهامات اللي توجهات للزوجه ديالو من طرف الاخ ديالو بانه محتجزاه وانه موكلاه وانه كدير له بزاف ديال الحوايج خايبين. في الحقيقه ذكرها على انه الزوجه ديالو بنت الناس وكانت معه، وكذلك الام ديالو ام طيبه، وانه يبوس ليها على رجليها وعلى راسه واخا ضربه ما غاديش يهز فيها العين. وهذا هو مرضي الوالدين، وهذا الشيء اللي كنتمناو من الشباب ديالنا كلهم يكونوا مرضيين مع والديهم، خصوصا الام لواحد الدرجه كبيره، لانه الرسول صلى الله عليه وسلم دائما كان كيوصي امك ثم امك ثم امك ثم ابيك، يعني تهلا في الام ديالك. الزوجه ديالو عندها محبه خاصه والام ديالو عندها واحد المحبه خاصه وكبيره بزاف، فما نحاولوش اننا ندخلوا ما بين الناس والخوت. الله يخليك هذا اخ ديالك، حاول على انه يكون الصلح. هو باغي هاد الزوجه، يعني الا بغى يطلقها هو غادي يطلقها، وماشي الانسان. يعني حنا لا نبقاو نقولوا لخوتنا طلق راه ما عجبتناش المراه، ماشي ما عجبتكش انت، شوف هو واش عاجبه ولا ما عاجباش. كنتمنى انه الميساج يكون وصل، نتمنى انه الصلح يكون، لانه ما كاينش شي بيت عائلي ما فيهش المشاكل، وما كاينش شي ازواج ما كيكونش كوبل ما كيكونش بيناتهم المشاكل، ولا بدهم المشاكل. وما كانش المشاكل ما نقدروش نستمروا في حياتنا ولا نعيشوا فيها. كنتمنى انه الرساله تكون وصلت مشاهدينا، ونتمنى انكم تدعوا مع محمد الريفي على الاقل ترجع الصحيحه ديالو، وهو ما عمره غادي يتخلى على الام ديالو، دائما امه معاه. فكنتمنى ان شاء الله انه ترجع له صحيحته ويرجع فنان، لان كنعرف قدراته كفنان وكاخلاق، وكنعرف محبته عن قرب، لانه انا كتربطني واحد العلاقه